أهلا بيكوا في هالون ايفنت. عشان تفهم الجزء ده لازم ترجع للجزء الأولاني. الجمجمة، الطقوس، الكتاب. يلا بينا. وقفنا لما دخلت الحمام، وبعد انتظار لقيت حرارة وسخونة ورا ظهري. وبعد كده الحاجة اللي لمست كتفي دي حسيت بيها. بصيت ورايا لقيت كائن انت ما انت ما تتمناش ان انت تشوفه. انت تتمنى الموت. الموت ارحم لك لو شفته. لو كنت شفته كنت هتموت. اغمى عليا وقتها. ولما صحيت لقيت نفسي على السرير. هتسألوني ازاي اقولكم معرفش. وكأني كنت في حلم. عدى عدى اليوم عادي بدون اي حاجة غريبة. لكن بالليل البيت طلب مني حاجة. نزلت اجيبها من تحت في الشارع. وانا نازل على السلم لقيت صوت في ودني الشمال بيقولي: العهد، العهد، العهد. 3 مرات. مفيش حد كان على السلم. وبعد ما اشتريت الحاجة دي وطلعت وعايز اطلع يعني على السلم، لما دخلت البيت النور قطع عليا وانا طالع. وبدون انذار فجأة ظهر الكائن البشع ده قدامي تاني. ساعتها افتكرت لما شفته أول مرة كنت حاسس إن أنا كنت بحلم، لكن للأسف ما كنتش بحلم. الوصف هو عامل زي جسم حيوان ضخم، جلده أحمر ناري، طويل، عريض، الوجه بشع، أعلى دماغه قرن أحمر في نص راسه بالظبط. وبيبصلي بصات كلها رعب. طبعا عايز أقول لكم إن أنا جسمي اتحنط ووقفت اتسمرت في مكاني. في لحظة لقيته بيقرب مني، ولقيت ورا جسمه ديل أحمر آخره شوكة زي شوكة العقرب كده أو الإبرة بتاعت العقرب. لقيته بيقولي: العهد، العهد، العهد. النور جه ومرة واحدة اختفى من قدامي. جريت بسرعة من على السلم عشان أوصل للباب بتاع بيتنا. أول ما دخلت الشقة سبت الحاجة اللي كنت جايبها برا على الترابيزة وجريت قفلت الباب على نفسي. جريت وفتحت الكتاب اللي كنت شاريه، وياريتني مشتريته، علشان أعرف إيه ده وإيه اللي ممكن أعمله عشان أتخلص منه. أنا بموت. فتحت الكتاب ووقفت لحد ما وصلت آخر مرة عنده. لقيت مكتوب إن أتبع الشروط اللي أنا عملتها أول ما كنت دخلت الحمام، وبعد كده في طقوس المفروض أكملها عشان يكمل العهد اللي بيني وبين الكائن الشيطان ده. حاجة كده أنا مش عايز أتكلم فيها لأني مش هينفع أتكلم فيها. خطر، مش عليا بس، وعليكم انتوا كمان. المفروض إن الحاجة دي بتتعمل بالليل عشان أنفذ العهد اللي هو قالي عليه.
الحاجة دي مش عايز أقولكوا إنها مقززة جدا، بشعة. تحبوا تعرفوا هي إيه؟ بلاش، صدقوني بلاش، أرحم ليكوا انتوا. بشعة، بشعة جدا. حاولت أكمل باقي الكتاب، لكن المصيبة إنه لازم أكمل العهد، وإلا هيبدأ الشيء ده في تدمير أفراد أسرتي، أقرب الناس ليا. الأبواب اتقفلت قدامي، مفيش إلا غير باب واحد. حط لايك وحط كومنت وشير دلوقتي. أنا بتدمر، أنا فعلا بتدمر. قدامي طريقين. الطريق الأولاني إن أكمل اللي أنا بديته وحياتي تنتهي في الجحيم، جحيم حقيقي، كلمة توصف اللي أنا فيه دلوقتي. أو أهلي ما يكونوش موجودين خالص، هيتعذبوا بسببي. أنا مش عارف أعمل إيه. أنا ما بنامش، حاسس إن في حد معايا في الغرفة في كل وقت، في عيون بتراقبني من كل حتة، في نفس سخن في ظهري وأنا نايم على السرير. أنا مرعوب. أنا شايف وأنا بكتب لكم القصة بيبصلي من المراية، عينه شبه المثلث، ديله نار كبير، لو قرب منك هيقسمك نصين، بيروح ويختفي. أنا بموت. ظهر لي وقال لي لازم تنفذ العهد، وإلا أهلك مش هتشوفهم تاني. انت اللي بدأت، انت اللي اخترت، انت اللي قررت، لازم تكمل. ما تستغربوش، أنا نفذت العهد. أيوة، خسرت كل حاجة، حتى أهلي، أقرب الناس ليا اتدمروا، وأنا كمان بتدمر، بس بالموت البطيء. ادعولي، أنا بموت بالبطيء. ادعولي لأن أنا خلاص حياتي انتهت بسبب طمعي. خسرت ديني ودنيتي وأهلي اللي كسبته غبائي بسبب طمعي. هو بيحذركم، أنا سامع صوته. اتبعني بدون ندم، هتحس بحاجة مختلفة.